السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا امارات، عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهارده بقى عندنا طاجن من الطواجن التقيلة الجامدة جدا بتاعتنا. بصوا، طاجن بامية بالعكاوي. بصوا، انا بعشق الاكلة دي، تحفة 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 يعني، جميلة جميلة جدا. وعندنا ملوخية وشوربة لسان عصفور وبتنجان مخلل، طبعا طبعا اساسي معانا. بصوا بصوا شكله عامل ازاي، خطير خطير، اقسم بالله تحفه تحفه. والملوخيه بتاعتنا، الملوخيه دي على فكره انا كنت حاطاها في الفريزر، مش لسه جايباها. ورز بشعريه طبعا مع طاجن الباميه، لازم اساسي الرز بالشعريه. الاكله دي بقى يا جماعه، بصوا مش عايزه اقول لكم بتمزج الدماغ قد ايه، فظيعه جميله بشكل غير طبيعي. تعالوا بقى نبدأ فيها. بصوا أول حاجة، انا عملت البتنجان وركنته على جنب علشان ايه، يشرب من التتبيله بتاعته كده عقبال لما اخلص الاكل كده، ويبقى جميل يعني، يبقى طعمه احلى. لان انتوا عارفين الحاجات ديت لما بتقعد، كل ما بتقعد بتبقى طعمها احلى واجمل من وهي لسه معموله يعني. عندنا العكاوي بتاعتنا، هي دي عكوه واحده. هو الراجل بيقطعها لي كده زي ما هي كده، انا غسلتها كويس طبعا. دي عكوة كمان صغيرة، في بتبقى اكتر من كده فبتدي كمية اكبر من كده يعني. المهم انا هعمل ايه، هديها صدمة الاول. عندي معلقة زبدة او سمنة بلدي، وعليها معلقتين زيت. هديها صدمة كده في الحلة بتاعتي الاول، وهشوحها. مش هحركها يعني، انا حطيتها على الوش ده اهو، مش هبتدي اقلبها على الوش التاني غير لما تاخد لون في الوش اللي هي اتحطت عليه. تمام، زي ما انتوا شايفين كده. احطها بقى كلها، عشان بس ايه الدخان طالع على الكاميرا، فانا هتيجي حتة كده فصلتها ورجعت تاني. حطيت عليها فلفل، مش هنحط ملح طبعا عشان احنا عارفين اللحوم مش بنحط عليها ملح في الاول. ده فلفل اسود وبهارات، بهارات لحمة. واهو بصوا انا قلبتها هنا قلبتها هنا لما خدت لون. وعندنا بقى بصلايه، طماطمايه، جزرايه، ورق لورو. آه وبعد كده عندنا بقى هنجيب ميه سخنه، نكون غاليينها في الكتل، ونحطها على العكوه بتاعتنا. مش هنحط ميه بارده طبعا طبعا، عموما طول ما احنا بنعمل الاكل لازم الكتل جنبينا يبقى فيه ميه سخنه. انا غليت ميه هنحطها بقى في الحله بتاعتنا. انا حطيتها في الحله دي شويه، وبعدين قلت ايه، قلت دي صغيره فهتستوي بسرعه. فالصراحه قعدت شويه كده فما استوتش يعني. فعملت ايه، نقلتها في الحله البريستو. فلو انت عندك حله بريستو، يا ريت تنقليها فيها على طول يعني. تمام. هنا بقى انا بعمل ايه، ده الباميه. عندي بصلايه، وكان عندي الباميه فروزن في التلاجة في الفريزر. ماشي، دي مع نص معلقه توم. حطيتها عليها اقلبها فيها. انا مش بسيب البصل يحمر، يا دوبك بس بشوحه كده بلونه بيتغير بس كده. وحطيت الباميه عليها اهي، هقلبها برضو كده وتفك من التلج بتاعها. وبعد كده هدلق عليها الطماطم بتاعتها، واحط لها بقى الملح بتاعها، بحط ملح وفلفل اسود وقرن فلفل حامي كده، مش بقطعه، بسيبه زي ما هو كده عشان ما يخليهاش حراقه قوي، عشان لو حد مش عايز الحراق. وهسيبها بقى تستوي مع بعضها، واعمل ايه، شويه رز بالشعريه كده. نحمر طبعا الشعريه الاول، ونحط عليهم الرز، نقلبهم برضو شويه وايه، ونسيب الرز على جنب وايه، ونشوف هنكمل هنعمل ايه. كل ده احنا عندنا العكوه بتستوي على النار. انا كده كنت نقلتها في الحله البريستو لما لقيتها ايه، هتاخد وقت. الحله البريستو صراحه ما خدتش وقت، كملت السوا بتاعها يعني، تقريبا كانت نص ساعه، ولقيتها ما شاء الله كانت زبده يعني. طشينا الرز بتاعنا تمام، وهنسيبه بقى يستوي. العكوة بتاعتنا هي استوت، انا طلعتها بقى من الحلة وحطيتها في الطاجن ده لازم نبقى مسخنينه في الفرن الاول. اوكي، حطيتها اهو. بعد كده كانت البامية كمان استوت ومحطوط عليها ملحها وبهاراتها وكل حاجة.
رحت حطاها على العكوة بتاعتنا. هزودها كمان معلقة كبشتين شوربة كده من الشوربة بتاعت العكوة، وهدخلها بقى الفرن تاخد وتدي مع بعضها كده شوية، وبعد كده ايه نطلعها. الخطوة بتاعت الفرن دي يا جماعة مهمة جدا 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 بجد، بتدي طعم خطير سواء للبامية سواء للعكوة كمان. العكوة نفسها بتشرب من الصوص بتاع البامية وبتبقى تحفة. هنا عندي انا هعمل ايه، هعمل لها كمان قبل ما ادخلها الفرن هعمل لها ايه، هعمل لها طشة تومة زي بتاعت الملوخية كده. بتسكرها كده وبتديها طعم جميل اوي. انا حطيت هنا التوم عندي. يا ريت بقى لو عندك معلقة ليا، معلقة دهن مسيحاه، بتبقى تحفة طبعا يعني. سيبك بقى من الدايت والكلام الفاضي بتاعنا دوت، ملناش دعوة بيه. هحط بقى كمان عليها معلقتين كزبرة. الكزبرة طبعا انا مش بحطها في الاول، بحطها لما التومة تبدأ ايه تحمر كده، علشان الكزبرة ما تتحرقش. هتحمر معانا وهطشها بقى على الطاجن بتاعنا، وهدخله ايه الفرن يقعد شويه كده عقبال ايه لما اعمل الملوخيه، واجي بقى احط الاكل يكون ايه هو ايه ظبط الكلام كده. بصوا، مش عايزه اقول لكم على الريحه ولا على الطعم ولا على الجمال، رهيبه بجد، لازم تجربوها. اللي مجربش طاجن الباميه بالعكوه حقيقي خسران خسران جامد يعني. اهو بصوا، انا حطيت كمان معلقه شوربه، وهدخلها بقى الفرن نعمل بقى الملوخيه دي. الملوخيه بتاعتي انا كنت حطاها في الفريزر. انا بجيب الكيلو على بعضه، فطبعا مش هعمل الكيلو على بعضه، فبخرطه كله وبعمل نصه، والنص التاني بحطه في كيس في الفريزر. بصوا زي ما انتوا شايفين كده، خضرة كأنك لسه عاملاها. تمام. اهي عملتها في الشوربة، وبعمل لها التوم بتاعها. وهطشه بيه دلوقتي. في رسالة بقى من مريم بنتي، عشان هي اللي بتصورني دلوقتي، فقالت لي لازم تقولي لهم يا ماما ان انا اللي شهدت على الملوخية يعني، فهي بتبلغكم الموضوع ده يا جماعة، معلش. مريم لازم يبقى ليها بصمة في كل فيديو يعني، عشان هي في فيديوهات كتير هي بتصورني فيها، فلازم كل حاجة. كان في فيديو برضو منزله لي فيه فلافي ما شاء الله عليها يعني. فلازم كل فيديو لازم يبقى ليها البصمة بتاعتها يعني. زي ما انتوا شايفين اهو، هنحمر بقى التومة بتاعتنا ونطش بيها الملوخية. تمام. الملوخية يا جماعة بصوا كأن لسه مخرطينها وكأن لسه جايبينها، بجد جميلة جدا. اعملوا كده، ما تجيبوش ان احنا كل مرة نقعد نجيبها لسه نجيبها ونعملها وبتاع. لا، هاتوا مثلا 2 كيلو على بعضيهم واعمليهم. وعلى فكرة انا دي عاملاها في الكب، انا مش مخرطاها كمان. بصوا شكلها تحفة بجد والله العظيم، تحفة جميلة جدا جدا. بصوا بصوا خضرة ازاي، كأنك لسه شارياها، كأنك لسه عاملاها. يا جماعة لازم تجربوا الأكلة دي. الأكلة دي طبعا بتاعت يوم الجمعة أو يوم أجازة احنا قاعدين في البيت، لكن طبعا يوم راجعين من الشغل نعمل الكلام ده؟ لا، مش ممكن. راجعين من الشغل نعمل بقى الكبدة الاسكندراني اللي متاخدش 10 دقايق، نعمل الكبدة بالردة برضو اللي زيها برضو متاخدش 10 دقايق. لكن الكلام الجامد ده لازم يوم كده نبقى قاعدين في البيت ونقعد له كده. لسان العصفور بقى طبعا، يعني اكيد ما شاء الله عليكم طبعا كله عارف بيتعمل ازاي يعني. وادي البتنجان عندنا، احنا كنا عاملينه في فيديو قبل كده برضو تحفة. لازم تجربوا البتنجان يعني، لازم تعملوا البتنجان ده جامد جدا، حلو قوي قوي. والرز بالشعرية بتاعنا. بصوا الاكلة كلها انا يعني هي شارحة نفسها، وشكلها باين حقيقي، شكلها باين. بصوا شكلها تحفة تحفة بجد. لازم تجربوها، جربوها وقولوا لي بقى رأيكم فيها ايه لو ما كنتوش عملتوها قبل كده يعني.